ترن ترن. لك شو هالحلو هاد؟ من وين هي؟ حبيتها؟ كتير حلوة. اليوم نزلت أنا وأختي على المول واشتريتها، إلها مدة عجبتني وكتير رخيصة، حقها 300 ألف ليرة بس. لك الله لا يوفقك، 300 ألف ليرة؟ لك رح تجيبي لي شلل الأطفال، رح تفلجيني أنت وأختك. شلون بدنا نكمل مصروفنا لآخر الشهر؟ شلون؟ بدل ما تقلي مبروكة يا حبيبتي. وحزير شو اجى صهري قال شو هو بده يحاسب عني، قلت له شو انا ما في وراي رجال، جوزي بيدفع عني، دفعت من اللي مخبينهم على جنب. ولك انا جوز كنادر، لك انا جوز كنادر وقت اخذتك وتجوزتك، الله لا يوفقك، قومي رجعيها، قومي. ما بدي رجع، طيب الا مدة عجبتني. ولك انا ما لا عجبتني، مثل ما عم اقول لك احملي حالك ورجعيها يلا. ماني مرجعتها، ماني مرجعتها. يخرب بيتك وبيت بيتك وقت اخذتك، الله لا يوفقك، فجعانة اواعي وتسوق. في على حظي. ايه اختي شو عليه، جيبي خلص بنتقاسم حقه انا وياكي. 100,000 ليرة؟ إيه شو هالمشكلة، شو هالمبلغ هاد؟ خلص جيبي. ايه ايه اتكلي على الله. يلا bye، مستنيتك ها. يلا bye. ولك 100,000 شو يا مغضوبة؟ حبيبي بارك لي، اختي جابت لي ماسك البحر الميت وحندفع حقه، هي نص وانا نص. طا عمرك انت واختك، لك انا اللي حموت وصيب البحر الميت، ان شاء الله بندفن فيه للبحر الميت. الهي حبيبي هلا كسرت ايدك على 100,000 ليرة، كل يوم تدفع هون وهون. والله بتشقني هي ال100,000 ليرة، بتفلقني فلق. بس يعني انا الي سنة عم وصيه عليه وهلا لقيته، يعني معقول الا ما بدي اياه؟ يلا يلا بلا سقالة، دقي لها والغي الطلبية يلا. يا الله. طا عمركم انت واختك. شو بدي اقول لها هلا؟ شوفي لي هدول الرموش ولا هي المسكرة، شي بياخد العقل. شوفي شوفي هي شميها. كثير طيبة. ليكي حبيبتي الله يوفقك، ضبطي لي كل هالبضاعة، أنا فوتك وقلت لك ما بدي آخذ منك، بس أنت أصريتي تفوتي، لا توجعي لي راسي. بس بدي ورجيكي هي المسكرة مو غالية، يعني شغلة 20 25 ألف. بس يعني أنا جوزي لك والله يا حبيبتي يا قلبي، شو جوزك ليكو مثل الغزال. بعدين جابريel هاي الحلوة ليك شعراتها بيتنجاني. ها هي أخذتي ال okay؟ يعني أنا آخذ اللي بدي إياه؟ خدي اللي بدك يا نقي واستحلي. معناتها حبيبتي حطي لي من مسكرة الحواجب شي 10، ومن المسكرة العادية كمان شي 10، والرموش كل شي في معك رموش، ومن هي إذا مع ال body lotion كمان حطي لي، وشو بدي كمان، شو بدي كمان، خلاخل واكسسوارات وكل شي في make up غالي حطي لي. إيه يا هيك الرجال يا بلا. لكن حبيبتي أنا جوزي كتير كريم مشان تعرفي. إيه خدي اللي بدك إياه، افتحي لها carte blanche معك. خي شوفي اللي بدك إياه، شو بيعجبك حطي هدول كمان مشان تاخذيهم في إيه هاتي.